هنتكلم النهاردة عن حاجات بنستخدمها كل يوم من غير ما نعرف فايدتها ايه. اهلا بيكم في نوتة جديدة. دايما في حياتنا وخصوصا مع تطور التكنولوجي بنستخدم ادوات عشان تسهل لنا حياتنا، بس دايما في حاجات بنستخدمها لكن ما نعرفش هي لازمتها ايه. تعالوا نتكلم عن كام حاجة منهم. لو بصيت على مخرج السماعات اللي معاك هتلاقي عليها شرط كده. الشرط دي بتحدد السماعة بتعمل ايه وبتتحكم في الاشارات اللي بتوصل للسماعة. يعني لو بصيت على السماعة القديمة بتاعت موبايلات زمان هتلاقي فيها شرطة واحدة، وده معناه ان طرفين السماعة اليمين والشمال بيوصل لهم نفس الاشارة، يعني هتسمع منهم نفس الحاجة بنفس الشكل. لما الدنيا اتطورت الصوت برضو اتطور، وبقى ممكن مثلا تكون بتسمع صوت فيلم، ولو حد في الفيلم جاي من الشمال تلاقي الصوت طالع من السماعة الشمال. او لو بتسمع اغنية تحس ان الصوت بيعلى في ودن او بيتأخر في ودن عشان يعمل تأثير في الاغنية، وده اللي بيسموه الصوت الثري. وعشان ده يحصل لازم الاشارة اللي بتوصل للطرف اليمين من السماعة تكون مختلفة عن الاشارة اللي بتوصل للطرف الشمال من السماعة. وعشان كده لو بصيت في سماعتك هتلاقي فيها اكتر من شرطة، كل شرطة مسؤولة عن الاشارة اللي بتوصل لطرف من السماعة، وغالبا هتلاقي فيه 3 شرط في سماعتك، والشرطة الثالثة دي عشان المايك، ودي اللي بتنقل الاشارة بتاعة تسجيل الصوت. لو بصيت في الكيبورد بتاعك هتلاقي علامتين كده بارزتين عند حرف الت او الجي وعند حرف الب او الاف، دول معمولين عشان تقدر تكتب بصوابعك ال10. لما تحط السبابة بتاعت ايدك اليمين على حرف الت وال3 صوابع التانيين على النون والميم والكاف، وتحط السبابة بتاعت ايدك الشمال على الب وال3 التانيين على اليه والسين والشين، والصباع الاخير تحطه على المسطرة، كده تقريبا انت مسكت الكيبورد كله. الطريقة دي لو استخدمتها كتير ومع التعود تخليك تكتب بسهولة وتكتب بسرعة وحتى من غير ما تبص على الزراير. حاول تجربها. وانت بتستخدم شاحن اللابتوب مثلا بتلاقي في السلك بتاعه كتلة كده، ايه لازمتها ما نعرفش. الكابل اللي بيوصل الكهرباء لللابتوب بتاعك ده ممكن يطلع منه تداخلات كهرومغناطيسية وهو بيوصل الكهرباء، زي مثلا اما تقرب الموبايل من السماعات فتسمع صوت خربشة طالع من السماعات، هي دي التداخلات. فعشان كده الجزء ده محطوط عشان يوقف التداخلات دي من انها تحصل لشاشة اللابتوب بتاعك. دلوقتي اي حاجة بتشتريها بتلاقي فيها باركود اللي هو جواه البيانات بتاعت الحاجة دي، زي مثلا سعرها. الباركود عبارة عن مجموعة من الشرط السوداء المرصوصة كده جنب بعض. الحقيقة ان اللي بيتقري في الباركود مش الشرط السوداء، بالعكس الباركود هو الفراغات البيضاء اللي ما بين الشرط السوداء. لما الجهاز او الماسح الضوئي اللي بيقرا الباركود يطلع شعاع ضوئي على الباركود عشان يقراه، اللون الاسود بيمتص الضوء الساقط عليه وبالتالي ما بيديش قرايه، لكن الجزء الابيض اللي هو ما بين الخطوط السوداء هو اللي بيعكس الضوء الساقط عليه، وبالتالي بيعكسه للماسح الضوئي تاني اللي بيحلله وبيفك الكود بتاعه وبيبعت البيانات للكمبيوتر. الخط اللي موجود على جنب الورق سواء في النوت بوك بتاعك او الورقه الفلوسكاب ده بيعتقد انه بيستخدم عشان تقدر تحدد عدد الجمل اللي ممكن تشيلها في ورقه واحده، او عشان تسيب مساحه عشان لو نسيت حاجه تكتبها بعدين او تضيفها بعدين. لكن الحقيقه ان بدايه ظهوره ما كانتش عشان كده خالص. يقال ان زمان لما اخترعوا الورق كان الورق هو وجبه الفيران المفضله، واي فار عايش في البيت كان دايما بياكل الورق الموجود في البيت. ولاحظوا ان دايما الفيران كانت بتاكل الورق من الجنب، وعشان كده ظهرت فكرة الهامش اللي على الجنب ده عشان تكتب كلامك في نص الصفحة، وبالتالي لما الفيران تاكل الورق تاكل من الجنب، فالمعلومات اللي انت كاتبها في نص الصفحة تفضل في امان. الريموت مبني على فكرة حاجة اسمها الأشعة تحت الحمراء او الانفراريد، وهي دي الطريقة اللي الريموت بتاعك بيتكلم بيها مع التلفزيون. فكل زرار في الريموت لما بتضغط عليه بيخلي اللمبة اللي موجودة في اول الريموت تقيد وتطفي بشكل معين، ترعش يعني. بس كل زرار الرعشة اللي بيعملها مختلف عن التاني، وعشان كده الرعشة اللي انت ممكن تشوفها في اللمبة بتاعت الريموت بتاعك ده دي هي الإشارة اللي بيبعتها الريموت للتلفزيون عشان يبلغوا بالزرار اللي انت دوست عليه. كده النوتة خلصت، نتمنى تكون عجبتكم وتشتركوا معنا في القناة، وإلى لقاء قادم.